في هون ضفت اثنين وفي التعاونات هدول. اوكي، هذه 4 كلر ويز اوريدي انا خلاص عارفين من الحين. في هدول نزلوا اول السنه. اوكي هو اوكي، هذا الماشياء اللي طاف انا بعد. يلا شباب. شو خلص. ها. يلا إيه، نبدا. يلا. طيب اوكي، ما بعرف انا اذا فهمتوا، بس ها حلقه اليوم راح نراجع النص الاول من سنه 2021. انزين، تتذكر يوم الحلقة اللي سويناها السنة اللي طافت تقول والله سنة 2021 بتكون سنة اير فورس. طيب انا ما راح احكي اني انا ما قلت، بس انه ما خلينا ما ندخل في الجدال هسه يعني انت بتهرب من لا الموضوع. يعني بس انه جوال مش موجوده تحكم بيننا، ما فيش داعي قول انت ما عندك شيء وخلاص. لا مش ما عنديش. طيب اوكي، السنه اللي فاتت واللي قبلها كم اير فورس 1 نزل؟ في بس ولا هنا. بالضبط هاي السنه اير فورس 1 ريدر، اير فورس 1 لاف لتر، تمام. تير هير، 1 اوف 1، اكورن، بوب كورن، ايش بدك بس كمان؟ طبعا نزيد بعد كون بعد. زين، لا شوف كلامك صح. شوف الاير فورسات صراحه هاي اللي تكلمت عنها انت وايد كانت جميله. مثلا التير اوي تير باهاي تير وايد. هير. تير هير وايد اوكي، لان تقدر تسوي اي لون تبغى. عندك ال1 اوف 1 توب، لان تشيل اي لون وتحط اي لون، تختار اي جهه 100 100. ترى في واحد انا بس مخليه للحلقه بعدين. اوكي زين، اوكي معك. في شو بعد عندنا احنا؟ طيب يعني هاي السنة كمان زي كل سنة جوردن تقريبا كل اسبوع بينزل سنيكر. بس من اللي لاحظناه هاي السنة انه في نزل كذا لون ازرق اللي هو له علاقة بالجامعة اللي كان يدرس فيها مايكل جوردن، اللي هي نورث كارولاينا. صح اللي هو اللي كان يلبس الزي تبعها. صح. آه، في كذا ريتروز نزلوا هاي السنه. بالضبط في كذا ريترو نزلوا. جوردن 1 نيوترال جراي ميتاليك بيربل، جوردن 4 فاير ريد، جوردن 5 ريجينج بول، جوردن 6 كارماين. شوف هالريليسز صراحه الريتروز انا تحمست عليهم، بس اللي عندي كان عندي صوت اللي كان عندي صراحه توب يا جوردن 4 توب هيز كلر واي. صح ان في ناس يقول لك والله بور مان ترافيس والله بروحه كلر واي ممتاز، كواليتي مالته حلوه والكلرز مع بعض تمشي، ولكن اير جوردن 3 اما مانير السمبلسيتي اللي هو نقول less is more، كواليتي رائع، لون بسيط ولكن انا اشوفه بيرفكشن صراحه. رائع. وفي كمان هاي السنة دخل عنا يعني لأول مرة اللي هو الاير جوردن 1 كومفورت. طبعا قبل ما نحكي عنه يا اخوان، الاير جوردن 1 اللي نزل بال 1985 ما كان في يعني مش مريح، ما كان في تكنولوجي. صح. يعني حتى مايكل جوردن مايكل جوردن نفسه بعد ال 85 صار يلعب بالسنيكرز ثانيين جوردن 2 3 و4 و5 والامور هاي. ومره هيك طقت في باله ب 98 باخر مباراه له بال ماديسون سكوير جاردن. ايوه ماديسون سكوير جاردن، انه بده يلبس الاير جوردن 1 ولبسه ولعب في المباراه وخلص وجريت جروحت. وهذا يا مايكل ليش يا مايكل؟ شوف خلنا هي الجوردنز زين، خلنا نتكلم عن الدنك. زين خلاص اقول لك الدنكس عندي، اتكلم عن الدنكس. الدنكس نزلت وايد كلر ويز كلر ويز، بس ما في شيء طلع. بس بالنسبه لي صراحه سيتي ماركت دنكس والهاي جيم رويال، طبعا لان من الباك مال 85 بي ترو تو سكول، ف شيء كبير عندي. بس شوف اس بي دنكس عندك اتوميك بينك، كلب 58، ماجيك مشروم، هواي، وات ذا بيرود. طبعا وات ذا بيرود كيو اس كواليتي ممتاز، الشكل ما اقدر اتكلم يعني صراحه. اس بي دنك سووا 100 السنه. حلو. وفي كمان اليزي، يعني ما بعرف شو بدي احكي على اليزي دو او بيسوي اللي بيسويه 350 بالضبط 350 500 350 700. بعدين كوانتوم. بعدين عندنا هاي السنة شفنا 3 ألوان من السلايدز. وفي كمان أول سنة قدموا لنا كمان
ال 450 طبعا سنيكر ما كنا نشوفه بس صرنا نشوفه اكثر هسه ناس لابسينه. وكمان اول مره بنزل عندنا الفوم رانر، انا بدي اجيب لكم اياه. شوفوا من بدايه الحلقه من بدايه الحلقه هو حالف انه يكون فوم رانر موجود. انا جبته انا ما حدا ما هم ما جابوه، انا اللي جبته. اوكي طبعا تعرف انه بيعجبك. قول ان هذا الجزء يعني انا في لي فكره كيف البسه. وطي مش مبين وجهك. بس شوف اوكي شوف اليزي سووا كالعاده، ولكن خلينا نتكلم احنا عن اشياء ثانيه احسن من على اديداس. في كولابوريشنز ثانيه اديداس سوتها صراحه الناس مش معطينها الوزن. عندك اديداس نزلوا الكولابوريشنز مع ليجو باك كامله زد اكس تقريبا 4 to 5 ديفرنت شوز. عندك بعد نزلوا بوست ليجو، هاي تو نازل مش من بعيد يعني. الالترا بوست نزل لونين صحيح. عندك اديداس اللي هو فورم 84 لو مع مصممه شابه سعوديه اروع البناوي. سلوت رائع، ديزاين سمبل بس يوحي انه من المنطقه، وهذا شيء كبير طبعا مع اديداس. بالضبط. سيبونا هسه من نايكي ودول براندات. في هون بتعرف بدي احكي في شغله احنا حكيناها والظاهر انه البراندات سمعوا منا. والله اتمنى يا اخي يعني يسمعون صراحه. حكينا بحلقات قبل انه بدنا نشوف تعاونات، يعني مش هاي الهايب والكذا، تعاونات هيك جديده، براندات اللي بنسمع عنها بدكم تنزل برا. صح. وصارت تنزل هسه، منها مثلا الريبوك سنيكر اند ستاف. وايد حلو والله، ما توقعت يوصل صراحه. لا اللون السول الكذا في ستور جميل. نزل بريبوك دبي مول. طبعا ريبوك دبي مول مع ستور الجديد يعني جميل. ستور حلو، وبتصيرنا نشوف فيه كمان كولكشن اكثر، مش دائما تعاونات بس حتى الكلاسيك كولكشن، السي كلابس كذا الوان حلوه. شوف بعد نزل عندك اللي هو انت صليحي بامبري، هذا انا ما توقعت اصلا يوصل هنا ابدا، ولكن ليفل شوز نزلوه. وانت سبورتس شاب اللي هو في الجوز، طبعا اللي ما كان يعرف في الجوز في محل صغير لانت سبورتس نزلوا عنده صليحي بامبري. صحيح. في كمان ريبوك بعد شويه ابغى شيء ثاني بعد. في ريبوك ميسون مارجيلا نزل منه تو سيلويتس لونين حلوين. شوف اللي انا صراحه اللي ما توقعته، شوف نيو بالانس $1 مليون. انا قلت يبون شيء على الاقل يبون ال 550. شوف نزلوا 550 ثانك يو صراحه. نيو بالانس يبتون 550 توب، بس بعد يبون لون واحد من $1 مليون. هم ينزلون 3 الوان 4 يبغى يوم واحد نشتري والله. ان شاء الله يسمعونا كمان. وهم بس كمان نزلوا النيو بالانس بيب، او هذا صراحه شيء انا بعد ما توقعت. تو نايس صراحه اللي يكون موجود عندنا هنا. شوف من التعاونات الثانيه اللي انا حبيتها كونسبت وكايري. نايكي كايري كونسبت A6 توب. انا في صراحه بيرسونلي من اكثر التعاونات اللي انا احبها. وصراحه ما كنا نشوف اي شيء من كونسبتس، ان كله كان معظمها بس تنزل بالستيتس، ما ينزل عندنا شيء هني. فكونسبتس ثانك يو فيري ماتش صراحه. بالضبط. وهيك بنكون وصلنا لنهايه الحلقه. واذا ما عندكم شيء ما شفتوه احنا ما قلنا عنه لا تنسى، تكلمنا في اشياء وايد يمكن احنا نسينا شيء. اذا انتم تذكرتوا شيء خبرونا. بالضبط. نزل لفت انتباهكم من 6 اشهر الاولى بال 2021 خبرونا. متابعه، اعجاب، حفظ، لايك شير سيف كومنت. بيس.